انا من الاستقلال. قال لك حل البلدية ولا نجيبوا لك صاعقة. احنا ما نستعرفوا لا بصاعقه لا بوالو، نستعرفوا تنحل البلدية والرئيس البلدية هذا لازم يتبدل، نريد التغيير. جاب شوف همشنا بزاف. احنا الكلمة الاخيرة نطلبوا من سيادة الوالي تاعنا انه هذا الاخر هذا ال maire ما يقعدش هنا، الرحيل. كنا دوار، ردنا مركز، دخلنا في المخطط البلدي، كان عندنا بيوت السكن تاع بيوت قصديريه، كنا مستورين، هديناه ما عطاناش السكنة، دخلنا في المخطط البلدي. ما عنده ماء، ما عنده طريق، ما عندوش تهضر مليح، ما عنده قاعة علاج ما يسعاهاش كاع. ونطالب بفتح تحقيق في الميدان، نطالب بفتح تحقيق في الميدان، واذا كان ممكن زيارة المناطق 19 دوار. هناك تمييز، هناك العروشيه، الجهوية، اللامبالاة، الحقره بكل انواعها. نطالبوا الرحيل.